هذا هو اخواتي امستردام هوستل اللي حجزنا فيه اليوم الليلة، ان شاء الله راح ننام فيه. ممكن ننام على البحر وما ننام فيه نهائيا، لان القعدة على البحر رائعة جدا. المنطقة هي كلها تقعد يمكن اطلالة الغرفة بتكون على البحر، ما بعرف لسه صراحة كيف الوضع. خبرناكم اخواتي، هذا هو الاوتيل او الهوستل فينا نقول، السفينة اللي حجزنا فيها. تدخل لهون تعمل check in، القهوة مجانا. هذا صاحب الاوتيل اللي مستلمنا. تشاو. الو، هاي ابو سطيف هون عند what do you have there? The room in the back Yeah. is where you can put away the backpacks. Also Backpacks, bar. okay. It's nice. هون اخواتي هذا طبعا المطبخ تبع السفينة. هون في اوض، وهون كمان في كثير ناس حاطة شناتيها هون. هاي الإطلالة معلم. رح أورجيكم الفرق بين الأوتيل الأول والأوتيل الثاني. رح ننزل حاليا على الأوضة ورجيكم إياها من الداخل، وورجيكم الفرق الكبير حبايب القلب بين الأوتيل اللي أخذناه قبل وبين هذا الأوتيل. مع العلم سعر هذاك الأوتيل أرخص من هذا الأوتيل، ولكن أنا صراحة حبيت آخذ لي سفينة هيك صغيرة بنص المدينة، عرفت علي كيف، وعلى البحر. هذا هو الغرفة. شفتوا الفرق الكبير حبايب القلب. طبعا نحن اخذينها بس على اساس مشان ننام، عرفت علي كيف، لانه نحن رح نضل طول الوقت برا البيت على البحر. الله يسعد لي اوقاتكم يا رب. هلا رح نكمل معكم حبايب القلب، يلا.